السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو هنستعرض أهم وأحدث الأجهزة والعدد والأدوات المساعدة اللي بتساعد في عملية تصليح الأجهزة المنزلية والهواتف والكمبيوتر واللابتوب. والمحل اللي احنا فيه ده الفاترينا بتاعته فيها بعض الهوت اير وأجهزة القياس والاختبار. وهنا هنشوف بعض الموصلات والعوازل الحرارية، وهنشوف هنا بعض العدد المساعدة اللي بتنفع في عملية الصيانة والتصليح. وهنا معانا الأباجورة دي مفيدة جدا للرؤية أثناء التصليح. وهنا في الحامل اللي فيه العدسة والتمساحين بتوع تثبيت القطع اللي احنا صنعناهم في فيديو من الفيديوهات السابقة. وهنا الحامل اللي على اليسار فيه عدسة أكبر. وهنا السرنجات اللي هي فيها الكولر بتاع التبريد اللي بيوصل التبريد للبروسيسور علشان يحصل له عملية تبريد. وعلى اليمين في حامل الكاوية، وهنا في الباست أو مساعدات اللحام. وهنا في القشارات والبنس والأراجات وبعض المفكات والشوك وكاويات اللحام. وفي أعلى الشاشة في الأفوميتر بأنواع مختلفة. وهنا في منجلة المعدن دي منجلة مفيدة جدا في مسك الأدوات الدقيقة. وهنا السخان بتاع كاوية اللحام بقدرات مختلفة 40 واط و60 واط. وهنا البسط على جنب السخان. وهنا الحامل اللي عليه العدسة اللي قلنا عليه فيه التمساحين اللي احنا صنعنا زيه في فيديو سابق. هنا ده تمساح وده تمساح بيثبتوا الأجزاء اللي مراد لحامها. وفي الجنب الحامل بتاع الكاوية، وفي الأعلى في عدسة. وهنا في الكابلات بتاعة بنسة الأمبير والفولتميتر أو الأفوميتر. وكاويات اللحام هنا، وفي شفاطات أسدير. وهنشوف بداخل المحل في بعض العدد الأخرى. وهنا ده اللي في الأكياس ده عبارة عن وصلة بتلغي بيها التي في بوكس وبتشغل شاشة الكمبيوتر وتوصلها على الريسيفر وزي الشاشة. وهنا في بعض العدسات والمكبرات بأشكال وأحجام مختلفة. هنا اللي كانت في الفاترينا وشفناها هنا واضحة معانا. دي أصغر مقاس، فيها عدسة واتنين تمساح للتثبيت والحامل كاوية اللحام. وهنا العدسة بتكون أكبر والإطار بتاعها معدن، وهنا أقوى شوية. وهنا العدسة الكبيرة بتتثبت بالمسمار بعد ضبطها. وده حامل كاوية اللحام بالأسدير. وده حامل بشكل تاني. وهنا ميكروسكوب أو مكبر بيستخدم في رؤية الأجزاء الدقيقة أثناء التصليح. ودي أكبر عدسة مكبرة في المحل، وليها غطاء علوي للحماية، وفيها إضاءة من الأسفل. ودي عدسة كبيرة أخرى ولكنها بدون غطاء للحماية. وده زر التشغيل بتاع الإضاءة. وده شكل القاعدة بتاع العدسة. وهنا الحامل أو الذراع اللي فيه السوست اللي بيتحرك عليه العدسة. ودي أباجورة ليد، دي برضو مفيدة جدا أثناء الصيانة والتصليح، بتكون مفيدة. متوفر بالمحل بعض العدد والأدوات الأخرى زي الفرشة دي فرشة لتنظيف البوردة أثناء العمل فيها وتصليحها. وهنا سلك الحامل الأسدير. ودي زجاجة بيوضع فيها البنزين أو السنر أو الكحول للتنظيف وللاستخدامات. بتضغط عليها في الجزء المعدني ده بالشكل ده، بيطلع من الأعلى بعض من المحتوى بتاع الزجاجة بدون تطاير باقي محتويات الزجاجة من السنر أو البنزين أو الكحول. ودي علب فيها مساعدات اللحام أو البسط بكل أنواعها وأحجامها. وهنا بعض العدد والأدوات الدقيقة هنشوفها بالداخل عن قرب. واللي لونه أزرق ده مفك كهرباء لفك ورباط المسامير. وبالأسفل هنا دي القشارة بتاعت السلك زي اللي بنشتغل بيها في الفيديوهات وجودتها عالية. وهنا القراجات وبعض المفكات الدقيقة والشوك. وهنا أنواع متعددة من كاويات اللحام بقدرات مختلفة وأنواع مختلفة. وهنا جفتات
معكوفة وعدلة، وهنا بعض الجفتات المختلفة، وده المفك بتاع الفك والرباط اللي هو قلنا عليه بتستخدمه لسرعة الفك والرباط، ودي بعض الافوميترات او المالتي ميتر. وده الشفاط أسدير ولكن حجمه كبير، أكبر مقاس من شفاط الأسدير موجود في المحل ده. وفي الشفاط الحجم العادي، وده سن كاوية لحام الأسدير. وهنا بعض المفكات، وده السخان بتاع كاوية لحام الأسدير بقدرات مختلفة 30 واط و40 واط و60 واط. وهنا كابل الباور بتاع الكيسة والشاشة، ودي بعض الدبل فيس وبعض العوازل أو الموصلات اللي بتستخدم في تصليح برد أو البوردات بتاعة الكمبيوتر أو المذر بورد. وهنا بعض البنس والأراجات اللي بتقفل السلك على القطعة بتاعة الدي اس ال. وده الفرع التاني لنفس المحل، هسيب لكم العنوان للفرعين في صندوق الوصف. ودي العدد والأدوات اللي موجودة في الفرع التاني، فيها بعض الحاجات المتشابهة وفيها بعض الحاجات الغير متشابهة مع المحل الآخر. هنا العدسة بالحامل اللي شفناها في المحل اللي في الدور الأرضي، ودي أيضا العدسة دي موجودة، ولكن هنجد بعض العدد والأدوات اللي متوفرة هنا غير متوفرة بالمحل التاني، زي الحامل بتاع الأسدير ده مش موجود في المحل التاني، ده حامل أصغر شوية. والتماسيح اللي بتتباع لوحدها علشان تركبها على السلك اللي لونها أحمر دي. وهنا زجاجات السينر أو البنزين أو الكحول، ودي كابلات الأفوميتر أو بنسة الأمبير. وهنا بعض العوازل أو الموصلات اللي بتستخدم في صيانة وتصليح البرد. ودي العدسة اللي شفناها في الفرع الأول. وهنا الدبل فيس، وهنا بعض الجفتات العدلة والمعكوفة، والسخانات بتاعة كاوية لحام الأسدير، والسن بتاع كاوية لحام الأسدير. وهنا بنسة التأريج والقشارة والقصافة الصغيرة، وبعض كاويات لحام الأسدير. وهنا فرش التنظيف اللي لونها اسود بتستخدم لتنظيف البوردة. واللي في السرنجة دي مادة اسمها الكولر اللي بيوضع اعلى البروسيسور اسفل الزعانف في الالومنيوم المسؤولة عن تبريد البروسيسور. وهنا بعض المساعدات اللحام والبسط والمثبتات اللحام. وهنا سلك الأسدير. وبعض المكونات اللي انتوا شايفينها هنا دي الفاترينا من الداخل، وكده الفاترينا من الخارج علشان تشوفوا بعض المكونات. والقطعة اللي لونها اورنج دي بتستخدم في شفط او بتستخدم في مسك شاشة الموبايل في حالة فكها، او الظهر بتاع الموبايل لما بتكون هتغير البطارية او التاتش، بتضغط على القطعة اللي لونها اورنج دي وبتمسك الشاشة بتاعة الموبايل، بتكون محكمة. وهنا الافوميتر اللي قلنا عليه، وهنا العدسة الكبيرة اللي شفناها في الفرع الأول. لو استفدت من الفيديو اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان الكل يستفيد. ولو أول مرة تزور القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس علشان يوصلك إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.